Salam alaikum. Pour le document de données climatiques des stations d'Ifrane et de Tiznit, c'était pour le but de déterminer l'impact du climat sur la répartition des arbres des cèdres et des arbres des arganies. يعني بغينا نشوفوا تأثير ديال المناخ على توزيع نباتات أشجار السدر وأشجار أرغان. أشجار السدر تتواجد في محطة إفران ستاسيون ديفران. أشجار لاغانيي تتواجد في ستاسيون تشيزنيت محطة تشيزنيت. دونك لو طابلو سي دوسو بريزونت لي ريزولتا اوبتوني. عندنا بي كتعني بريسيبيتاسيون مونسيال اون مليمتر، تساقطات الشهرية بالمليمتر. عندنا غران تيم كتعني لا مويان مونسيال يعني المعدل الشهري ديال لي طومبيراتور ماكسيمال اون سي، سيتادير معدل الحرارات القصوى في الشهر. عندنا بوتيت ام اللي كتعني لا مويان مونسيال دي طومبيراتور مينيمال اون سي، يعني معدل الشهري ديال الحرارات الدنيا المتواجدة في او المسجلة في شهر واحد. وعندنا غران تي لا مويان مونسيال دو لا طومبيراتور اون سي. هادي غران تي اللي دايرين تما كيفاش حاسبينها، خايدين غران تيم زائد بوتيت ام قسموها على جوج. باغ اكزومبل نجيو لهاد الاولى هادي، خايد هاد تي 6.3 خايدين 8.5 زائد 4.2 هي 12 تقريبا فاصلة 7 مقسومة على جوج غتعطينا تقريبا 6.3. دونك ودي لا ميثود باش كنحسبوا ديك غروند تي. نفس المعطيات عندنا بالنسبه لتشيزنيت ستاسيون دو تشيزنيت اللي فيها ان التيتود دو 225 متر. بي لي بريسيبيتاسيون مونسيال اون مليمتر يعني التساقطات بالمليمتر الشهريه ديال كل شهر، جونفيي فيفري مارس افريل ماي جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر ديسمبر. دونك لتحت كاين واحد لي كولور، واحد مفتاح كيبين لكم تما واحد لا ليجوند بالزرق كتعني ستاسيون كاركتيريزي بار لا بريزونس دي سيدر، يعني ملي كيدويو على هادو اللي ملونين بالزرق راه كيدويو على اشجار السدر. علاش؟ حيت هما اللي متواجدين في افران. وملي كيدويو على داك اللون الاصفر يعني راه كندويو على اشجار ارغان. حتى لهنا مفهوم؟ دونك هادي معطيات اللي غادي نرسمو بها من بعد واحد المبيان اللي سميتو خطوط مطار حراري، دياغرام امبرو تيرميك. امبرو وهذا représentation graphique des facteurs climatiques, diagramme ombrothermique. Pour tenir compte de façon simultanée des variations de deux facteurs climatiques influencent le cèdre et l'arganie, nous aurons recours au diagramme ombrothermique. Ombros كتعني pluie et thermique كتعني température. donc خطوط ولا مبيان كنسميوه خطوط مطر حراري qui représente les 12 mois. Les 12 mois كيكونوا في محور الأفاصيل de l'année dans l'axe des abscisses هما الأفاصيل. et la température et la pluviométrie mensuelle chacun dans un axe en ordonnée. بالنسبة la température الحرارة وبالنسبة la pluviométrie التساقطات كيكونوا في لي زوردوني، مي بيان كيكون على هذا الشكل كما كتلاحظوا بأن الأفاصيل ديالو لتحت كاينين لي موا جانفيي فيفري مارس افريل ماي هما هادو اللي لتحت. نقدروا نكتبوا جانفيي فيفري بالحروف ديالهم، نقدروا نكتبوا لو موا 1 لو موا 2 لو موا 3. لي زوردوني كاينين دو زاكس. هاد لي دو زاكس لي زوردوني ها هو الاول ها هو الثاني. الاول تي اون دوغري سيليسيوس والثاني بي اون مليمتر. دونك نرجعوا لهنا. Remarque, tu vois la remarque, pour l'échelle, faire correspondre à chaque valeur de la température une valeur double de la pluviométrie. P est égal à 2T. هذا l'échelle السلم اللي غنرسمو به. c'est-à-dire بأن إلا خدينا هنايا مثلا التساقطات، إلا خدينا مثلا هنا 10 خصها تكون كتساوي 2T. دونك T شحال غتساوي في الجهة الأخرى؟ غتساوي 5. دونك جوج في 5 هي 10. 2 فوا T est égal P. 2 فوا 10 est égal 20. 2 فوا هذه هي القاعدة اللي غادي ترسمو بها المبيان. يعني هنا غادي نمشيو
بالدوبل ديال اللي كاين في الحرارة. هي هادي P est égal la température fois 2. Donc les deux courbes P et T du même diagramme ombrothermique se recoupent en deux